السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل الكرواسون بالجبنة. هنا بقى 3 كوبايات دقيق، معانا معلقة خميرة، معلقة سكر، رشة ملح، معلقة بيكنج باودر، كل دي معالق صغيرة، كوباية الا ربع سمنة. هنحطهم، هننزل بيهم على الدقيق بالطريقة دي، وهنبدأ نقلبه كده، وهنخلي السمنة تشرب الدقيق يعني، او الدقيق يشرب من السمنة. وهنقعد نفركه بالطريقة دي لحد ما نحاول بقدر الامكان ان نشرب الدقيق كله بالسمنة. ومعانا هنا حوالي كوباية الا ربع لبن، او كوباية الا حاجات بسيطة لبن، او اقل من يعني حاجات بسيطة. طبعا هننزل بيها واحدة واحدة عشان في دقيق بيشرب اللبن الحاجات ديت، وفي دقيق ايه ما بيشربش. هنقعد نعجن فيها اهي بالطريقة دي لحد ما العجينة تتلم خالص. هننزل ببقية اللبن برضو واحدة واحدة، وهنبدأ نعجن تاني اهوت بالطريقة دي لحد ما العجينة تتلم خالص وتبقى كلها قطعة واحدة كده. ولازم تبقى في نفس الوقت طرية وتكون حلوة، ما تكونش جافة، تكون طرية اهو كده. هي عملناها اهوت كده، نقعد نعجن فيها شوية كمان حبة صغيرين. انا بوريكم اللبن اللي فضل من الكوباية. هنجيب بقى بولة نحط فيها العجينة، هنحط فيها الزيت، نقطتين زيت، و اهو كده الزيت. بعدين هنمسح بقى هنوزع الزيت في البولة كلها من تحت ومن الجناب. وبعدين بقى هنحط العجينة وهنغطيها كويس وهنسيبها. هنحط بقى زيت من فوق، سوري طبعا على اسماء مش ساكتة. هنحط الزيت كده حطيناه من فوق. هنبدأ بقى نغطيها ونسيبها من ساعة لساعة الا ربع على ما تخمر. هنا اهي العجينة خمرت. هنجيب طبق فاضي ونبدأ نعملها كور متساوية بالطريقة ديت، يعني على قد ما تقدري خلي الكور تبقى متساوية بالطريقة ديت. وطبق على جنب بيبقى فيه دقيق، والطبق التاني فيه جبنة، اي نوع جبنة انت جايباها تحبي تحشي بيها اللي انت عاوزاه طبعا بالطريقة ديت اهوت. زهقانة بقى، جعانة جنب كوباية شاي، القهوة، ناخد وحدتين كرواسون وناكلها بالطريقة دي. هنحطهم تاني، هردهم تاني هما في الطبق، علشان الطبق دوت اللي هفرد احط العجينة بعد ما افردها فيه. على الرخامة بقى، طبعا الرخامة مغسولة ونضيفة، هنحط حبة دقيق، وهنا النشابة هنعمل بيها بالدقيق كده. وهبدأ اجيب قطعة او كرة كرة، وهنبدأ نفردها بالطريقة ديت اهي كده كده. وبعدين هنحطها بقى في هنا اتفردت اهي كويس. هنبدأ نحطها في الطبق هنعمل نفس الموضوع. هنرش دقيق ونجيب الكرة بتاعة العجينة ونحطها كده بالطريقة ديت، ونبدأ نفردها برضو. نحاول بقدر الامكان اما نيجي نفردها نخليها متساوية كده. وبعدين هنحطها برضو على العجينة كده. يعني انا عاملاها 3 طبقات، في اللي عاوز يعملها طبقتين يعملها. انا عملتها 3 طبقات عشان تبقى ناشفة كده ومورقة وتبقى طعمها حلو كده اهوت. وبعدين هنبدأ نحطها هنا. هنحط بقى دقيق تاني برضو، وخدنا ال3 اهمت، وهنرش الدقيق هنا.
ونفرد بقى التلاتة على بعض اهو كده عشان تتعمل معانا دورية متساوية بالطريقة دي. ممكن الزيادة دي تقطعيها بالسكينة اهو كده. وبعدين بقى هنبدأ نقطعها مثلثات. نجيب السكينة معانا اهوت، تقطعيها كده اهوت مثلثات على قد ما تقدر. انا قطعتها زي ما انتوا شايفين كده اهوت. وهي عملت معانا ال3 كوبايات، عملوا كمية حلوة مش وحشة يعني. هنبدأ بقى هنجيب الصاج او الصينية او ايا كان وندهنها زيت. هنا بقى هنيجي زي ما انتوا شايفين، خدت المثلث قطعته من الطرف فوق يعني حتة صغنططة، وبعدين بتبدأي تدوريها كده من الكبير للصغير يعني من فوق لتحت. وهنبدأ بقى ايه نرصها في الصينية. هنعمل كل الكمية بالطريقة ديت اهو كده. هنحطها برضو في الصينية اه زي ما انتوا شايفين. الزيادة انا قطعتها وكده. هنلفها برضو كده اهو وهنحطها في الصينية برضو. هكمل بقية الكمية وارجع معاكم تاني. هنا خلصنا الكمية كلها وسبتها وزي ما انتوا شايفين بنسيبها شوية تخمر. بعد ما سبناها حوالي نص ساعة تاني هنحط عليها، هنجيب بضاية ونحط عليها نسكافيه ونقلبها كده كويس قوي لحد ما النسكافيه يدوب مع البيض او يتجانس مع البيض. وهنبدأ بقى ايه ندهن الوش والجناب بالطريقة ديت اهي. وهنحط بقى الصينية في الفرن على درجة حرارة 180. وبعد ما نحطه طبعا هتستني لما يستوي ونطلع من ونطلعه من الفرن بالطريقة ديت. هشة وطعمها جميل جدا وحلوة. حط لايك واشتراك.